يعني مصالحي. تولي تهضري عاودوا الزواج يا رجال، عاودوا الزواج يا رجال، عاودوا الزواج. اليوم نفرج كاع النساء فيك، نحترموك بصح نقلقوك. اهلا بكم مشاهدينا الكرام، نقاش على المباشر يستضيف اليوم سيده كل ما تحدثت تصنع الجدل. دخلت الساحة السياسية بجدالها ودخلت بيوت الجزائريين كذلك بحديثها. معنا اليوم السيدة نعيمه الصالحي. اهلا بك سيدتي. اهلا وسهلا، شكرا. ربما لاحظت اني في تقديمه قلت سيده نعيمه صالحي كل ما تحدثت تصنع الجدل، لماذا نعيمه صالحي تصنع الجدل؟ اولا نشكركم على هذه الاستضافة، ونتمنى ان شاء الله انه نبقاو دائما نصنع الحدث. وحنا تاني نتمناو يا نعيمه ما تنخلعيش من الاسئلة تاع بلال. ربما فيه نوع من voilà. Alors حنا نقولوا باللي نتكلموا بصدق، عندنا مصداقية، هذه المصداقية هي اللي تخلي الناس ندخلوا في قلوبها وفي بيوتها. سيده نعيمه، كثير في هذه الساعات الاخيرة اثير حول نعيمه الصالحي خرجتها كما يقال في الفيسبوك ولا في تويتر رقصتها. لماذا نعيمه صالحي toujours تختار الامور الغير عادية؟ هل هذا باش تثير المواطنين ولا المناضلين تاع الحزب؟ اطلاقا، هو طبعي تلقائي. انا حتى كي ندير كلمة ونكتبها كي نجي نقراها يصعب عليا، لكن كي نتكلمها تلقائيا تجيني سهلة، بطبعي تلقائية. هذا كل الذي يحدث هو تلقائي، هو يخرج من صميم قلبي، يخرج من حبي للشعب، من حبي لهؤلاء الشباب. نعيمة صالحي عندها عديان. أنا والله أنا كنت ما نظنش عندي عديان. أنا لا، أنا ما كنتش نظن باللي عندي عديان، لأن ما عنديش مشاكل مع الناس، لكن هذه الخرجات هذه وهالهجمات الإعلامية حيرتني، وفي أحيانا نتساءل، يعني نقول أنا ما عنديش مشكل مع هؤلاء الناس، علاش راهم ضدي؟ بعدين باش فهمت باللي هي قضية خوف، يعني غيرة، ولكن هي أكثرها خوف على مكانة الأحزاب في الساحة السياسية وعند الشعب، لأنني قدرت نكسب الشعب. إذا نعيمة نكونوا موضوعيين، علاش نخيروا نعيمة صالحي فقط اللي نغيروا منه؟ عادة شكون اللي يغيروا منه ولا يحققوا؟ هو الناجح أكيد. ناجح يعني، والرياح واش تقيس الصواعق واش تقيس قمة من الجبال، ما تقيسش السهول. My name is Barack Obama. أنا فكرتي إنه المشكل ديالك راهو مع النساء ماهوش مع الرجال، لأنه لباس تلبسي وترقصي وكذا. أنا نشوف بالك لا ماشي كلمة ترقصي هذه تشوفني أنا رقاصة. لا أنا ما نرقصش، ماشي حطبة، كاين سيف كان في يدي مدوهولي، هو كان ثقيل سيف، نعم ماشي حطبة، لا لا. في القاعة كي خلصنا هما الزمار هذاك في أدرار يجيبوه ويرحبوا به الناس اللي يحبوهم واللي يقيموهم، فكي عطاني السيف هذاك درت له أنا هكذا، يعني قلت له هذا سيف، قلت له ثقيل. إنه سيف ثقيل. هو ثقيل أو هو حقيقي. راني فاهمك، أنت حبيتي. لا هي من باب سيدة نعيمة. أنا كنت جالسة كيفاش نرقص؟ خليت السيف وعاودت ورديته لغمده وأنا لا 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 إطلاقا، مش بدلي، لا لا نجبدوه من بعد، معليش سيدة نعيمة. هل تظن انت يعني باش تنجح كصحفي وكاعلامي وباش الشعب يحترم كلامك وطرحك، اسمح لي، هل تظن انت ان السيدة صالحي ما لقيت واش دير ترقص؟ وهذيك واش لا ابدا اطلاقا. اعطيني، حط لي، خلي الشعب يشوف. الشعب يشوف، راح يشوف، خلي الشعب يشوف. لا لا في الساعات الاخيرة حول الرقص هذا اثار غضب الناس بزاف يا راجل، وهذا سبب. الله يجعلنا خليك اعلامي ناجح وراقي. اعلامي ناجح نقول لك سيده نعيمه الشطحه ديالك مليحة. لا انا قلت ما نرقصش، ما نرقصش يا راجل، ماهيش رقصه هذيك، وانا ما رقصتش وعمري ما حنرقص. وهذا الشعب الجزائري الشعب الشعب يحبني الجزائري أو الشعب ويدخلني بيته. الشعب شافك تشطحي. لا اسمح لي كذابين. انا شوف نقول لك حاجة، حط في راسك مليح. لا خليني نجاوبك. لا اطلاقا ما نسمحلكش، ما تضلليش. لا هذه هي مش متاهات ديال الحق. بلال راه يقذف بالعيار الثقيل وناعمه ما فهمت والو. الان يحب يشوه سمعه انسان مقابل باش يخدم ناس اخرين. انا مراة سياسية، كلمني على مواضيع سياسية. نكلمك خلينا. لما وجهت لي الدعوة قلت لي استاذه الوحيد، انت قلتي لي ماذا بيا نجي باش ندافع على نفسي، وانا خليتك تدافع على نفسك. لا ما قلتلكش، انا ما جيتش ندافع على نفسي، انا مانيش محل اتهام. حط في راسك مليح اللي قلت لي يا استاذه الوحيد راح نتكلموا على الاحداث الجديدة السياسية، هكذا تكلمنا. الو تفضلي. قناة نهار. نعم شكون معايا؟ انا juste داوين قريت باللي السيدة نعيمه صالحي حدث. معليش اعطيني اسمك الله يخليك. معك ايمان. تفضلي ايمان، واش عندك؟ راهي دخلت فيها ايمان، هي دارا واش راح تزيد الناعمة فوق واش راه يقول بلال. نعم رانا على المباشر، تفضلي. Alors ما حبيتش نفوت هاد l'appel. نعم. انا وحدك نعرف راجلها. غير كيما donc قريت باللي قالت ما تقطعش خلي الاتصال، خليه. تفضلي. هي مع تعدد الزوجات. نعم. وراجلها علاش ما خلاتنيش نتزوج به ما فهمتش. donc هي مع تعدد الزوجات، alors normalement راجلها تاني. راهي تسمع فيك ايمان. راهي تسمع فيا. نعم. انا مدام نعيمه. غير واحد يا بنتي تخطبيه نمدولك. كيفاش انا نخطبوه ولا نمدهولك؟ والله نمدهولك الا قبل نمدهولك. شكرا ايمان، شكرا ايمان. جايب لي مرات ما نعرفوها، ما اتصلت بينا، لا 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 لا، المراة هذه راهي تعرف زوجي. زوجي انسان نظيف، انسان خاطيه المشاكل، انسان. ولماذا هي زواج الناس؟ ولما يحب يتزوج يتفضل، هو مش حاب يعاود، هو مكتفي بالسيده نعيمه صالحي. يا اخي النظام الداخلي اليوم منحت الاعتماد للحركة التصحيحيه لحزب العدالة والبيان، العدل والبيان، باش يحسوا المؤتمر ديالهم. والعاجل راهو بين ايدينا باش تكوني على علم انه لما استضفناك اليوم يعني فيها نقطة انه كان عندنا معلومات انه الوزارة الداخلية راح تمد اليوم الاعتماد. العاجل معنا كما نرى رخصه للمؤتمر استثنائي، بيان الحركة، ايداع طلب لدى وزارة الداخلية من اجل رخصه مؤتمر استثنائي. نكون انا اخر من نسمه يعني؟ لا المناوئين ديالك. ما عنديش مناوئين. حركة تصحيحية. علاه ما تجيوش تغطيو النشاطات؟ السيدة راهي التحرير تاع النهار انه لما تخرج نعيمه صالحي راهي تشكي بلي ما بعثنا لهاش، نعاودوا نبعثوا لها القسم الثقافي باش تغطي. لا الثقافي نبعثوا بعد السياسي والثقافي والاقتصادي، ابعث كل شيء. لا يا سيدي، لا يا سيدي، ما تقدرش دير هذه. شوف هذا التضليل، الشعب يعرف السيدة صالحي ويدخله، اسمح، وعرف جيدا ان قيادات حزب العدل والبيان. لا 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 لا، وشوف قيادات، نتحداك، شوف نتحداك الان دوك ينزل بيان اخر، دوك ينزل الان. شوف انا كي دخلت، شوف كي نزلت من السيارة هنا خلاص نعيمه تقلقت وبدات الدور على بلال. انا بكري كنت ما نعرفكمش صح، انا كنت حاطه بلي كان اعلام وكان نزاهة، ما تقوليش معليش. لا لا لا، روح الفاصل. انا عرفت، ما تروحش الفاصل. هراب هراب هراب، يا سلام يا سلام. ما تروحش الفاصل، ما تروحش الفاصل. انا لما شفت الكاميرا لتحت عرفتها الحكاية ماهيش عادية جدا، ومع ذلك كنت قادرة نروحها، ولكن نعرفكم، ولكن جيت نتحداكم. شوف جيت نتحداكم في les plateaux تبعي ال VTR، تبعي. سياسية متلونة تحملت عدة مسؤوليات حزبية وسياسية، عرفت بشبكة علاقاتها داخل الحزب العتيد قبل أن يتم تعيينها في وزارة التضامن الوطني وكذا وزارة العمل. هذه المناصب ساعدتها في الحصول على اعتماد حزب سياسي. نعيمة صالحي السياسية المثيرة للجدل، خرجات تحت الطلب شم منها دائما رائحة، تصفية للحسابات، رقص على جميع النغمات، معارضة وموالاة. تمتلك عقارات بعنابة، تتاجر في كل شيء، أشكارة عنوان معاملاتها التجارية. لها ممتلكات ضخمة بمسقط رأسها وشركات تجارية مسجلة بأسماء أقاربها في ولاية قسنطينة وفي الجزائر العاصمة. نعود لكم مشاهدينا الكرام، ما تقوليش ولكن بس بلي هذه- نتاسف على الصورة لا، هذيك استنى، تاع ما الرقصات، تتأسفش، كنا نجوز اسمح لكم لي. في نعيمه لا لا، انا كنت ازن سيفا والشعب راه ما لقيتش نقول لك على بالك كل هذا الفساد هذا وما لقيتش. العقارات اللي ديتيهم شو العقارات وين هما؟ نفس الطريقة اللي بانين بينها عندنا في الجبل حنا ثاني. بالتراب هكذا كلشي. هكذا ديارنا في الجبل هكذا. انا نسكن في F4، انا من عائلة مستريحه، انا مانيش من عائلة فقيرة. ودوك كنا درك كنا عندك غير F4. اسمح لي، عندي ايه دوك ساكنة في دوك كنا في F4 ومن بعد على خاطر مرتاحة باش نعيش مع الشعب، نعيش مع الشعب. بس عطيني الوثائق. انت تنزل قصر كما هكذاك، يا ريت كان عندي قصر كما هكذاك. عندك اذا نعيمه. وعلى انا خاف منك انايا باش ندير قصر. جاك موسى في العود. تفضل. الو. انا عن بالك جيت لقيت الكاميرا هنا. الو. يا كثر خيركم، راكم درتوا لنا حصة عندك شو شفتوا صح، ربي يبقي عليكم الستر يا بلال. الله يخليك. تفضل تفضل. ربي يوفقكم ان شاء الله. تفضل، تقدر تعطينا اسمك؟ معك عبد القادر بقالي من القرار نقولها. jamais اسم هذا. عبد القادر. جاوبيه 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 جاوبيه. زيد همك انت يا عبد القادر، واش راك تحوس تاني؟ تكلم. اسمح لي نكتب الاسم برك، انا هذا n'existe pas في الحزب نتاعنا. واش اسمه هذا جوجل هذا؟ شكون هذا؟ قالت لك هذا وعدتيه، هذا ما راهوش راهو مناضل، راهو يقول باللي وعدتيه ديريه député وعطالك دراهم. هذا عطاني دراهم. من هضرتي بعد اولا حنا شوف حنا نرشحوا. واش بعد؟ اسمع سي كوكا ولا ما الحدادي. الحدابي تعرفيه؟ ما نعرفش. قولها قال لك جيتيني الحدابي. شكون الحدابي؟ الحدابي هذا معاك في الحزب. ايوا حدادي عبد القادر. الحدابي عبد القادر. تعرفيه؟ لا يا نعيمه. لا تعرفيه تعرفيه. هو شكون؟ علاش عرفتي الحدابي وقعتي في هذا؟ بس انا حابة نفهم، انا تجيبوا هذا مناضل، هذا مناضل. خليك ماهوش مناضل، اعطيني بطاقة الانخراط تاعي. واحد يجيبها لنا دوك في التليفون. يا خويا لكم الادلة، تهضروا برك انتوما. هذا مناضل، هذا مناضل، هذا مناضل، هذا مناضل ديتي له دراهمو باع الغنم ديالو باش يولي député وعدتيه. انا يعني تشوف انا السيدة صالحي التي تقول ان القيادة للنخبه في الحزب والحزب للشعب، انا نرشح لك واحد راعي غنم. هذيك يرحم بالك. لا لا اسمك راعي غنم. لا انا تشريع شوف الرسول صلى الله عليه وسلم كان راعي غنم يا اخي. انا مؤيد بالوحي، ما تخلطش، ما عندكش ثقافة. شوف انا باش واحد يترشح للبرلمان لازم تكون عنده ثقافة ويكون عنده مستوى جامعي. ها السيد كوكا علاش ديتي له دراهم؟ مستوى جامعي سنة. وهاني نهضر يا جماعة تاعي تاع الحزب، اخي هكا ديما نقول لكم. السيد باع 50 كبش على جال دراهمو. ما عندوش يا راجل، واش نقول لك، ربي يهديك. ربي يهديك يا ودي الناس، على الناس والفتي اخي درتو اخي هاي. لا خلينا هاكو درتو قناة شابه، يديروا خدمة مليحة. هذه هي خدمة مليحة، يديروا خدمة مليحة، ديروا حاجة احترافية، ديروا حمروا وجوهكم. jusqu'à quand لابد تقولوا بلي نعيمه صالحي انتوما تهزوا شكاير وتقول لكم attaquer فلان، تروحوا تاتاكيو الناس. يلا نعيمه صالحي، او العجل امامك قرايه. معليش عجل تاعكم هو اللي قرايه. علاش تخلوني نهضر عليكم هضره ماشي مليحة؟ عيب. هاو كوكا باش كده حارس ما نعرفهمش انا هادو. صراحة يعني ما توقعتش خلاص انها caméra cachée، وتعجبت من المعلومات اللي جبتوها اللي ما عندهاش اساس، وكان المفروض نشك لانك انت انسان مسلم، يعني مادام قلت لك تحلف وما حبيتش تحلف c'est باينة يعني. Alors يظهر لي بلي حكمتوني ولا غير حكمتوني. نعيمة صالحي بالرقصة هبلناك، وبإيمان وجوجا قلقناك، ومع بلال أرانا حكمناك.